واش راكم؟ ان شاء الله تكونوا كامل بخير، فرحانين ومهنيين ان شاء الله. واخيرا رجعت لكم فيديو جديد. ما على باليش اذا راكم متفكريني ولا نسيتوني، l'essentiel رجعت لكم بوصفات بزاف خفاف وان شاء الله راح يعجبوكم. توحشتكم توحشتكم فوق الخيال. L'essentiel، قبل ما تبداو الفيديو تاع اليوم ما تنساوش تشجعوني بال j'aime، الاشتراك وال commentaire. ودركا باش نبداو في اسهل واحلى تحلية اقتصاديه. في كسرونه درت زوج مغارف تاع زبدة ونحطهم فوق النار باش يدفاو، ونجيبو hachoir نحطو فيها بسكوي، اي بسكوي، ما تقيدي بحتى ماركه. Donc تحكمي هذاك البسكوي تدقدقيه شوية وتحطيه في l'hachoir تاعك. كما قلت لكم، التحلية تاع اليوم اقتصاديه، سهلة مهله، والشكل تاعها يخرج خيال والبنه حتى هي خيال. المفيد لهنا مع هذاك البسكوي حتى كي نطحنو bien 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 ويرجع لي شوية بودره، عاد باش نروح نجيبولو 3 مغارف تاع الكاوكاو مدقدق، يعني voilà مكرازي وحتى هو محمص، ونروحو ثاني نطحنوه مع هذا البسكوي. والخطوة هذه راح تزيد بنه على بنه للتحليه تاعك، صدقوني. L'essentiel، بعد ما رحيناهم مليح مليح نجيبو هذيك الزوج مغارف تاع الزبدة ونضيفوهم directement في l'hachoir. بغيت تخلطي ب l'hachoir خلطي، ولا بال spatule كيما تبغي. من بعد نجيب الصحن التقديم وندير فيه ال cerceau اللي الشكل اللي انتي تخيريه، باينة ما تتقيديش. وتروحي تحطي هذاك البسكوي مع هذاك الكاوكاو تاعك مع هذيك الزبدة وتمشيه في كامل ال cerceau تاعك. ولا هنا باش يعطيني شكل منظم وشكل هكا bien، نكرازيه بالكاس هكا، بالقاعدة تاع الكاس هكا، يرجع كامل السطح تاعو مستوي. L'essentiel، لهنا نجيبو كسرونه ونحطو في هذيك الريتله تاع الحليب مغرف، زوج مغارف تاع السكر، زوج مغارف تاع مايزينا، و paquet تاع flan نواره، voilà ذوق شوكولا. لهنا كانوا عندي زوج صغار، لهنا كان عندي flan صغير، c'est pour ça درت زوج صغار. À part ça، هاد التحلية قلت لكم سهلة مهله، اقتصادية وغير بال flan، صدقوني راح تعجبكم اكيد. L'essentiel، نخلطوا هذوك المكونات بارد في بارد ونحطوهم فوق النار. وكي تحطي فوق النار تاكدي باش تبقاي غير تخلطي هكا باش مشي يتكتسلك وتخرج الشكل تاعها مشي مليحة. L'essentiel، واش راكم دايرين فيها؟ نسيتوني ما نسيتونيش؟ توحشتوني ما توحشتونيش؟ L'essentiel، والله احكوا لي، vraiment توحشتكم. المفيد، لهنا بعد ما هذاك الخليط تاعي ثقال لي مليح مليح وهو سخون، نزيد له باطه تاع شوكولا. ديري اي نوع من الشوكولا، مونا، ماكسون، اللي كانت قدامك. L'essentiel، فيها 100 غرام في بالي. L'essentiel، حطي الشوكولا باش تخرج البنه تاعها بنينه. ولا هنا كي تجو تفرغوا الخليط ما تنساوش هذه الخطوة اللي بزاف مهمه، واللي هي ما تفرغيش هذاك الخليط تاعك directement فوق هذاك البسكوي، لا لا، تروحي تفرغيه على spatule هكا باش ما ينحفرلكش هذاك البسكوي اللي كنتي درتيه. نخلوه يبرد شوية ونحطوه في الفريجيدير. ولا هنا حبايب قلبي باش نشارك معكم بديل الكاناج، ولا تقدر تقولوا فاسموه glaçage miroir. L'essentiel، يخرج بنة وشكل وهبال كاع. L'essentiel، 50 ملي تاع حليب مع 30 غرام. L'essentiel، نحط لكم المكونات exactes تاع هذا الخليط في صندوق الوصف. L'essentiel، نعمو 50 ملل تاع حليب مع 30 غرام تاع الزبده. كي تخليهم يسخنوا مليح مليح عاد باش تزيدي عليهم 80 غرام من الشوكولا. نخلوهم يبردوا واحد شوية برك هكا، يبردوا شوية برك باش تحطيهم فوق ال flan تاعك. وشوفوا، يعني vraiment يخرج لكم glaçage miroir، البنه تاعو بنه، vraiment يخرج لكم من اروع ما يكون. نخلوه يبرد حتى هو شوية عاد باش تروحوا تحطوه في الفريجيدير. ولا هنا البنات نرفدكم ونديكم باش نشارك معكم الوصفة تاع طاجين الزيتون. في الايامات تاع رمضان، اول طابله تاع رمضان دائما نخصها soit طاجين الزيتون soit المثوم. وهي في الصح beaucoup plus نبغي نبدا رمضان تاعي بالمثوم، بصح كيما ما كنت موجده والو، ما وجدت vraiment والو لهذا رمضان، ça veut dire حنا راح نبدا بطاجين زيتون اللي بزاف ساهل. شوفوا، في طنجره درت شوية تاع سمن، مغرف تاع سمن مع زوج مغارف تاع الزيت. وفي l'hachoir كنت رحيت حبه ونص تاع بصل مع 3 سنيات تاع الثوم، زدت لهم كاس تاع الماء، les épices، ملح، فلفل الكحل، شوية تاع الكركم، رشه تاع الكمون، رشه تاع القرفه. و voilà، ونرحوهم مليح مليح. كي يولي هذاك يولوا هكا liquide وتطحنوهم bien bien bien، عاد باش تروح تحطوهم في الطنيجره تاعكم وتخلوهم يتكتكوا كيما هاك. كي يتكتكوا شوية عاد باش تروح تزيدي لهم هذاك الدجاج تاعك. ولا هنا البنات باش يخرج لنا هذاك الطاجين زيتون بنين سوا سوا، خلي الدجاج تاعك يقعد فترة مليحة مع هذاك البصل ومع هذوك les épices، هكا باه كلش يرجع بنين. هذاك الدجاج يطلق البنه تاعو في البصل، والبصل يطلق البنه تاعو في الدجاج. l'essentiel صدقوني يجي من ابن ومن اروع ما يكون. وكما شفتوني البنات، زدت لهم هكا، كيفاش يسموه يا ربي، غير شوية تاع القارص اللي راح يعطيني بنه هايله. وبعد ما يرفدوا البنه تاعهم مليح مليح، عاد باش تزيد الزيتون. وحتى الزيتون البنات تخليه فترة مليحة معاهم باش كلش فيه يكون فيه بنه، ماشي زعما تكون ذوقي طاجين زيتون صامت، كلش يكون بنه ويجيكم ثقيقل، يجيكم صدقوني من اروع ما يكون، من اروع ما يكون. voilà l'essentiel، عاد لهنا باش نجو نمرقو ونجيبو اكيد الماء يكون سخون وبزاف. عمركم ما تمرقوا بالماء بارد. وكي تمرقوا ويوظفوا هذاك الماء تاعكم، ما تزيدوش فوق الدجاج. لهنا منين الكاميرا normalement نديروه في الطرف، بصح l'essentiel ما طاحليش فوق الدجاج. المفيد بعد ما طاب لي هذاك الدجاج حتى هو بال bien، نرفدو، نزيد له شوية تاع الزبدة وندخلو في ال four. Voilà، صدقوني اسرع وصفه تاع طاجين الزيتون واسهلها حتى هي. واذا ما حبيتوش تحمروا الدجاج كيما تبغوا، يعني هذه الخطوة اختياريه. L'essentiel كي تحطوه في ال plat واللحم يكون محمر هكا، الالوان تعطيه جمال على جمال. Voilà l'essentiel ندي الدجاج تاعي نحمرو ونروحو لهذاك الطاجين زيتون تاعي، كيفاش نخثروا هذيك تاعو. شوفوا البنات، soit تزيدوا كيما انا درت لهنا زوج مغارف كبار تاع فرماج، لازم تكون من الاحسن تكون بنتو شابه. الا بغيتو ان شاء الله نشارككم بالفرماج اللي شريته، vraiment بنتو هايلة وال prix تاعو بزاف رخيص. Soit ديروا la crème fraîche مع fromage râpé. L'essentiel عندك حرية الاختيار، اللي درتيها هذيك هي. ولا هنا نرجع للتحليه تاعي اللي ما قدرتش نصبر عليها وما قدرتش نعطيها وقت اكثر من هذا الوقت. اختي كان الاذان، يا اختي الواحد جاع. L'essentiel نحيت لها هذاك ال cerceau، malgré هذاك ال ganache شوية ما كانش حاكم روحو très très bien. Ça veut dire في la fin كامل راح نمسحو باش يعطيلو شكل شباب. وكتزيين رحت حكمت كاوكاو كان محمص حتى هو، ودرت له هكا شكل من الفوقا اللي vraiment شوفوا خرج simple وفي العين شباب وكلش هايل. نخليه حتى كي يبرد ليه عاد باش نمسح هذوك الاطراف تاعو. ولا حنا بوبياتي راه جا وقت الاذان، c'est bon، الواحد راه déchargé. Ça veut dire حكمت هذيك الطنجره تاعي وراح نفرغ فيه طبق التقديم، طبق التقديم، اي والله. وخليني باش نقول لكم البنات سر الماكلة البنينه. كي تبغي تكون الماكلة تاعك بنينه، المرقه تاعها عاقده، اعطيها الوقت الكافي. صدقيني ماشي تغصبي عليها direct وما طيبيهاش على نار عاليه، لا لا. دائما كي طيبي الحاجة طيبيها على نار كيما نقولوا حنا ناقصه. مرقي، عارفي العبر تاع التمراق تاعك. كيما لهنا مرقت حتى كي يتغطى الدجاج، هذه نسيت باش نقولها لكم، حتى كي يتغطى الجاج عاد باش تحبسي التمراق تاعك. والمرقه c'est le maximum تخلوهاش تورور وهكا، عقدوها باش تجي بنينه و voilà. ولا هنا شوفوا اختكم، وكما قلت لكم لهنا اختكم راهي توري لكم في هذا السلة اللي كنت شريتها قبل رمضان. شوفوا صدقوني كنت متمنيه بزاف باش نبقى قريبه منكم ونشارككم بزاف تفاصيل شابه، بصح vraiment الظروف ما ناسبتنيش اطلاقا. بصح خلي بوبياتي نتفاهموا على حاجة صغيره. بصح شحال توحش كلمة بوبياتي، والله توحشتها. L'essentiel اذا وصل الفيديو عندك وقلشتيني بهذاك ال j'aime وخليتي لي هكا زوج قلوبه، هكا des commentaires شابين، vraiment راح نشارككم باروع الوصفات في هذا رمضان. واذا الفيديو مسكين ما طلع ومصرا والو، شكيت راح يكون هو التالي. L'essentiel حبايب قلبي، قبل ما نروح ونخليكم بقى لي غير نقول لكم سلام، تهلا لي في روحكم ونحبكم ونموت نموت نموت عليكم. سلام.